انا كنت كنقرا عندك في 2003 2004. واحد الوليد كنتي شريتي ليه الكتوبه حيت كانوا ما عندوش، شريتهم ليه من جيبك. واش نقول لك، والله ما عقلتش حتى التصرفات تيتكرروا. ماشي مشكل، هاني انا عرفت، انا c'est normal، راه اجيال دازو دابا وهادي، mais انا كنت عارف، انك تقدر تنسى، ولكن انا ما عمرني قدرت ننسى زعما، فهمتي. انا هو شعيب قمصي، ما عقلتش واش تعقل عليا ولا لا. قمصي ياك، ولكن كتبدلوا bien sûr، راه 22 ولا 23 سنة دازت. انا راه جاي وشادني الخلعة، باقي ديك الهيبة ديال الاستاذ. كنتي درتي معايا داك ال geste، انا ديك الوقيته الفقر المدقع، كنتي كتقري حدا الكاريان، ساكن في الكاريان. انا ديك الوقيته الوالد ديالي ما كانش كيشوف، باقي لدابا ما تيشوف. كنت كناخذ كتوبة من المدرسة وداك الشيء، فهمتي، كل عام. وداك العام من الزهر ما عطاوهمش لينا، وبدات القراية. واول حاجة ما جريتيش عليا حيت ما عنديش الكتوبه، وثاني حاجة شريتيهم ليا ونزلتيني لقاعه الاساتذة وعطيتيهم ليا في ميكه زرقاء. راه دويت مع عبد الرحمن ومع سناء قادي الامور ولاش نجي عندك، فهمتي. راه شي سيمانه وحنا كنهضروا. اخي من يعلم. عندي لك واحد ال cadeau صغير بغيتك تحل. الله يجعل كلشي مبارك مسعود، والله يكمل بخير. والله يستاهل، الله يحفظك، الله يحفظك ويستاهل. عرفتي هذا كان دين عندي، فهمتي، وما عرفتش واش زعما قدرت نرد شي حاجة منه ولا لا. ما كاين حتى حاجة بزاف. الدراري ديال الخير كيبقاو. يستاهلوا كثر، يستاهل كثر. هادشي الواعر اللي شفتو ما كانش ممكن يكون بلا هاد الناس اللي انا عندهم دابا، l'agence ديال سفراء مكة. فجيت اقترحت عليهم الفكرة، اولا ما ردوهاش في وجهي، ثانيا وقفوا معايا في هذا الخير هذا وداروا زعما ال maximum وجميع انواع زعما التسهيلات الممكنة باش هذا الشيء يطرا. اولا عطاونا العمرة، ثانيا زعما وفروا لنا حتى الظروف المناسبة وكل شيء. donc اول حاجة بغيت نقول لهم شكرا. ثاني حاجة خصني نوريهم لكم باش تعرفوا عليهم اولا، ثانيا حيت كيستاهلوا انهم يتافيشوا في هذا زعما في هذا ال plan هذا، حيت بلا بهم كما قلت ما كانش ممكن يطرا.